اقتلوهما هما الاثنان. هذه هي نهاية جوموشتكين. فعلت كل شيء لأجل الإمارة ومن أجل أن تتحكم بقبيلة دودورغا. قد قتلت خالي وزوجته بأختك أيتلون، وكي تتحكم بقبيلة الكاي أردت أن تزوج أخي غوندوغدو ابنتك. سار كل شيء كما تريد، ولكن في النهاية قد خرجت أمامكم سيلجان. سوف تموتون جميعا. في النهاية قتلتم السيدة كوركوت لأجل إمارتكم. وليتني قتلته قبل هذا، لكن لن يصدق أحد كلامك.
السيد تودكين. أين ستذهب قبل أن أثأر لأمي وأبي؟ ما الذي تقوله سيد تودكين؟ ألا ترى أني عرضت نفسي للخطر لكي أجد قاتل أبيك؟ اذهب إلى جهنم يا عديم الشرف. أبعد سيفك والزم حدك تودكين، ولا تنسى بأنني أصبحت الأمير. أرطغرل، أنا أعلم أن كل شيء حصل بسببك أنت أيها الوضيع. لا أعلم من سممت بأفكارك ولسانك المشؤوم هذا، ولكن قلت لك إنني قريبا سأقطع لسانك هذا. أقسم أنني لن أموت قبل أن أقطع لسانك ذاك. تودكين، ما قاله لك هذا الخائن قد سمم قلبك النظيف هذا.